الإخوان، السلام عليكم، ونتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. خويا عييت ما كطلع في لايفات دعم الحسابات باش تطلع الحساب ديالك، والو الحساب باقي هو هو. كتنشر فيديوهات اخي بطريقة عشوائية، ما كيجيبوكش مشاهدات. خويا باغي تفعل البيطه في الحساب ديالك وما عرفتش، وكثروا عليك الفيديوهات اللي في التيك توك، كل واحد كيعطيك طريقه. فهاد الحلول جميعها غادي نلقاوها ان شاء الله في هاد الصفحة. هذا فيديو اول، فيديو تقديمي لهاد الصفحة، من بعد غادي نشرحوا في فيديوهات اخرين ان شاء الله في لايفات، ونشرحوا كلشي داكشي ديال فيما يخص خبايا التيك توك، وكيفاش تصاوب حساب في التيك توك وتخدموا بطريقة زوينة وتطلعوا مع البيطه مع جميع الامتيازات اللي عطيها التيك توك في بعض الدول والمناطق. في هذا الفيديو غادي نعرض ثلاثة ديال الحسابات، ثلاثة ديال les comptes. واحد compte مفتوح في المغرب في 2020، و compte ثاني مفتوح في اسبانيا حتى هو تقريبا في 2023، و compte وحساب ثالث اللي مفتوح بطريقة تاع البطاقة الحقيقية اللي هو محسوب على انه مفتوح في فرنسا. غادي نخليكم مع ثلاثة ديال الحسابات ونشوفوا البطاقة ونشوفوا الشروط ديالها ومن بعد نكملوا. كما كتشوفوا هذا حساب عليه 164 ألف متابع. كندخلوا لأدوات المبدعين، كنشوفوا هنا في التربح ان عندنا السلاسل، العمل مع الفنانين، هدايا الفيديوهات، هدايا اللايف، يعني مركز المبدعين ما كاينش. مع العلم ان هذا الحساب عليه 164 ألف متابع، يعني باش نوضحوا لان هذا الحساب تفتح في 2020 وتفتح برقم هاتف اللي هو مغربي. وهنا كما اشرت في الفيديو ان الحساب كتحدد المنطقة ديالو على حساب رقم الهاتف او الجيميل اللي تحل به، يعني في اي منطقة. هذا حساب ثاني عليه 11,000 متابع مفتوح في اسبانيا. كما كنشوفوا من كندخل ادوات المبدعين كنلقاو ان فيه مركز المبدعين. فهنا غادي ندخلوا باش نشوفوا شروط مركز المبدعين، التحقق من التأهل. هاهما: أن يكون عمرك 18 سنة، 50,000 من المتابعين الحقيقيين، وأن تكون نشرت 3 مقاطع فيديو في آخر 30 يوم الأخيرة، لديك 1000 أو أكثر من المشاهدين من مشاهدة الفيديو الحقيقي في الأيام 30 الأخيرة. يعني هذا مركز المبدعين نتاع إسبانيا. دابا غنشوفوا ال compte اللي غادي نلوح فيه هذا الفيديو ونكمل. وهذا حساب ثالث اللي يلا عليه 810 ديال المتابعين، ولكن مفعله فيه البيطه. كما كتشوفوا غندخل ادوات المبدعين، غنمشيو للتربح. هيا كي كنشوفوا برنامج مكافأة المبدعين ومركز المبدعين، غندخلوا نشوفوا الشروط. احصل على مكافآت مقابل محتوى عالي الجودة لديك على تيك توك. نشوفوا أبرز مميزات البرنامج. مكافآت: يمكن لبرنامج مكافآت المبدعين تقديم مكافآت أفضل لمحتوى أصلي عالي الجودة. المطلوب الشروط، يعني هنا كانت الحساب عليه 799 على 10,000 متابع. غنشوفوا مركز المبدعين ونكملوا لأن نفس الشروط. تحقق من التأهل، عمرك 18 سنة، 10,000 متابع، مقاطع فيديو. يعني هنا ملي غتحقق 10,000 متابع غادي تستافد من مركز المبدعين ومن مكافآت المبدعين. كما شفتوا هذا هو اللي بغيت نقول لكم، يعني في هذا الفيديو في هذا الحساب ان شاء الله غادي نمشيو كاملين. اللي بغى يجي مرحبا، المتابعين اللي بغى اللي غيتابعنا غنطلعوا الحسابات ديالنا بطريقة. بديت معكم في هذا ال compte باش نمشيو كاملين. كما شفنا في هاد ثلاثة ديال الفيديوهات اللي جمعتهم، ثلاثة ديال الحسابات، شفنا ان الحساب المغربي رغم ان فيه 164,000 متابع الا ان ما فيهش البطاقة لانها على حسب المناطق. شفنا الحساب الثاني اللي فيه مركز المبدعين، ولكن الشروط هي انك تحقق 50,000. متابع، مع العلم ان ذاك الحساب فيه اكثر من 11,000 متابع. وشفنا الحساب الثالث اللي هو هذا الحساب اللي غادي نلوحو فيه هذا الفيديو، هو اللي غادي نهضروا فيه على هذا المحتوى، وشفنا ان فيه البيطه وان الشروط ديالها، يعني فيه مركز مبدعين والشروط ديالو 10,000 متابع و100,000 مشاهده. هنا دابا الخبر الزوين، انا غادي نعطي 20 compte هذه كهدية مني ل 20 متابع ان شاء الله. غادي نحددهم في ال live الاول، لان هذا ال compte هو قريب يوصل ان شاء الله ل1000، وغنفتحوا به ال live وغنختار 20 واحد بطريقة زوينه، غنعطيهم حسابات عليها بيطا باديه من الصفر. والامتيازات الاخرى انهم غادي يبقاو معنا، غنقلوا فيديوهات بالاسم ديالهم، فيديوهات نشرح فيهم طريقه نشر الفيديوهات، طريقه كيدير تحصل على متابعين بالاستراتيجيه ديال الحصول على المتابعين، وغادي تكون الاستفادة تاع الجميع. هذه غير كبداية بادره، ومن بعد ان شاء الله ونحقوا نمشيو معاهم ان شاء الله حتى يوصلوا معنا المرحلة ديال 1000، ويوصلوا للمرحلة الثانية اللي هي مرحلة 10,000، ويكون الانسان خادم المحتوى ديالو، سواء كيظهر بوجهه ولا ما كيظهرش بوجهه، يعني هذا ماشي شرط من الشروط اللي طالبها التيك توك. المهم هذا فيديو تقديمي درنا فيه داكشي اللي قدمنا فيه داكشي اللي كاين، ومن بعد ان شاء الله غادي نلوحوا فيديوهات، غادي يبقاو فيديوهات بشكل يومي، وغيكونوا حتى لايفات ان شاء الله بشكل يومي في هذا المجال، وغنخدموا مع الاخوان وغنحطوا فيديوهات ونحطوا دوك الاسرار كما هما. يعني بركة عليك دابا من دعم الحسابات، واخا غادي تهجموا عليا اصحاب دعم الحسابات، ماشي مشكل، حنا قادين غنوضحوا حنا للناس داكشي اللي تعلمناه واللي عرفناه في هذه المنصة تاع التيك توك، وكيفاش الانسان يحصل على مكافآت وعلى اموال باش يعاون راسو، وفي نفس الوقت محتوى زوين اللي هو نقي وخارج، يعني تحت اطار الدين واطار التقاليد واطار داكشي، ونخلقوا واحد التيك توك. وبركة من التفاهة، وشكرا.